بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله نلقاكم فيديو تاعي كامل بخير وبصحيحتكم يا ربي. طليت عليكم فيديو جديد وروتين جديد. الروتين تاع اليوم بديته لكم ليلة قبل الدخول المدرسي، ودرت لكم تحضيراتي وش درت هذاك النهار كامل، مشتريات الادوات المدرسية. قولوا لي البنات انتم واش كملتوا كامل الامور تاع المدرسة ولا مازال؟ دايما نجي retard، الله غالب، دايما يجيني ظرف، الله المستعان. ان شاء الله ربي يكون معنا، ان شاء الله ربي يوفقهم كامل، وان شاء الله تشوفهم كامل في مراتب العليا يا ربي. كما شفتوا، يعني بديتها لكم قلت لكم في روتين ليلة قبل الدخول المدرسي. كنت في الليل خلاص دوشت بنتي باش تقعد هكذاك نظيفة، وانا دايما يعني نحب ندوش لها في الليل هكذاك دايما. وهني وجد، ماشي انا اللي وجدت، يعني هي اللي طبقت حوايجها كامل، خيرت واش تلبس الغدوه من ذاك. وجدت même البرايج، طابليه تاعها، tricot، l'essentiel الحوايج كاملة حتى تستعملهم للغدوه من ذاك، وجدتهم كامل في الليل. même ال cartable يعني حطيت لها غير كراس مقلمه، هذوك واش شريت لها في الروتين اللي فات، هذاك واش وجدت لها، وجدتهم. على باليش، فكرتني كي كنت صغيرة، هكا كي نشريو سوا حوايج تاع العيد ولا الحوايج تاع الدخول المدرسي ولا نرقدوهم قدامنا، فكرتني ولا غير فكرتني كيما كنا صغار. شوفوا هنايا راهي رقدتها بكري هذاك النهار باش تقدر تنوض بكري، وانا ثاني نضت قد قد مع الفجر وشاركت معكم الاجواء تاع الصباح مع البرود مع الاذان. كامل كي يعود ال calme، كي تعد مثلا، عفوا، كي تعد مثلا الظهر والعصر ماناش نسمعوا الاذان، من الفجر على بالك الناس كامل calme، ما كانش كل حركة، ما كانش اي صوت، على بالك المساجد كامل تسمع لهم la voix تاعهم، الاذان تاعهم عفوا. ومن بعد وليت نوض صليت الفجر، قلت ندير لهم شوية سفنج، درته في ال pétrin، عجنت درت غير شوية برك فيل تاع الدخول المدرسي. كما على بالكم حنا في الدخول المدرسي اما نديرو سفنج ولا نديرو البغرير. كي كملت قريت الورد تاعي من القرآن الكريم، يعني خاصة صلاة الفجر وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. يعني مليح الواحد يبدا نهارو بالصلاة والأذكار وشوية قرآن، ولا شتا صفحة وجه زوج أوجه، المهم واش قدرتي ديري. قلت صلاة ديري اقراي وجه، تلقاي روحك راكي قريتي بزاف في نهار. لو كان تكري تقراي في نهار واحد ما تقدريش تقرايهم مثلا 3 صفحات ولا 4، ما تقدريش تقرايهم في بلاصة واحدة، تقولي راح الحال نعجزو، المهم تحكي تقراي نهار كامل انتي ما تحسيش وتكوني مرتاحة، يكون عندك اجر، وتتقدري تلقاي روحك تختمي شحال من خطره في العام عادي. وانا كي كملت صلاة قريت الاذكار تاعي الحمد لله، رحت لهنايا قلت ندير لهم شوية تاع السفنج. درت تاع سميد زعما باش ندير تاع فرينه، لازم يطلع شحال من خطره، لازم راح الحال. وليت درت لهم تاع سميد في ال pétrin، انا درته هنايا وانا رحت كملت يعني شغالات واحد اخرين، كان عندي هذاك النهار شوية حفظته، وكنت نستنى ثاني وقتها ينوض نوجد لهم حوايجهم ثاني وخلاص. وثاني نحب كي نوض لصلاة الفجر نحب مثلا نقعد عند الطاقة هكذا، نشم هذيك النسمة تاع الباردة، نشوف الشمس كيفاش تطلع، يعني الواحد يقعد مع راسه ويقعد يخمم ويخطط لحياته. مهم هذو هما. وهنايا درت 4 كيسان باك اللي درتهم، درت 4 كيسان، درت شوية خميره، شوية سكر، وحركتهم مليح، حتى نحركتهم مليح. ومن بعد وليت زدت لهم الملح ودرت لهم في ال pétrin يتعجنوا، ثم يتعجن لكم. كي نحركو انا بيدي هكذا كي شغل راني سهلت شوية على ال pétrin ونربح شوية وقت. كما قلت لكم على الولاد سبحان الله، بنتي كي حطت حوايجها قلت لها خليني نحطهم لك في الخزانة تاعك حتى الغدوه صباح وتلبسيهم. قالت لي لا لا حطيهم لي قدامي. حطيت لها قشة فوق table de nuit، cartable قدامي من التحت. والصباط قدامها، يعني الصباط نظيف. كون ماشي نظيف ما ندخلولهاش للدار صراحة، نخلوه لها في ال porte-chaussures حتى تجي تخرج تلبسو وتخرج وخلاص. وهنا راني نزيد له بشوية ماء، نزيد له بشوي بشوي حتى يولي طري. بنتي صح يعني surtout البنات يحبوا الاجواء تاع الدخول المدرسي، القاش وليدي كاش شوية كبير normal، وجد هو حوايجو، دار القش، سوا القش تاعو سوا حوايجو وجدهم هو كامل في الليل وجدهم. mais بنتي عندها كما يقولوا كعشة صغيرة، لازم يعني توجدي لها، لازم تدوشي لها، لازم تمشطي لها كيما شعرها نشفاته برك حتى للصباح باش حتى نكملت كامل وليت بلاكيتو لها بالخف برك ومشطت لها وراحت للمدرسة. هنا كي كملت عجنت وزدت عجنت شوية باليد باش تعرفي القوام تاعو، لازم يجيكم طري. ومن بعد وليت حكيت هذاك le plan de travail تاعي باش يقعد لي نظيف، وهذا ما كان. وانتم كملتوا كامل التحضيرات تاع المدرسة، شريتوا لهم القاش، شريتوا لهم ادوات ولا مازال؟ ان شاء الله ربي يقدرنا، ان شاء الله ربي يوفقهم كامل، ان شاء الله ربي يحفظهم ويفرحوكم كامل، ونفرحوا بهم ويحفظهم ربي ان شاء الله ويصلحهم وينور دربهم بنور العلم ونور التربية والاخلاق. هذا واش نتمناو. ما كانش ام اللي ما تتمناش لولادها يقراو، ما كانش ام اللي ما تتمناش ولادها يكونوا صالحين، ما كانش ام اللي ما تتمناش ولادها يكونوا متربين ولا قدوة حسنة ولا صالحين ولا يعني يقرا ولا. ان شاء الله ربي يحقق لكم ان شاء الله واش متمنيات كامل في ولادكم، في حياتكم، في صحتكم، في المهم في المستقبل تاعكم ان شاء الله يا ربي. وانا كي كملت وليت لوزته كامل وحطيته، وهنا بديت نقلي فيه. هنا كانت 6:15، 6:15 بديت نطيب فيه. كنا نديرو بال pétrin ثم يخمر لي، كون درتو بالفرينه تعرفوا تاع الفرينة لازم يخمر زوج خطرات ثلاث خطرات باش مع هذيك النهار كانت البرود، كانت نسمه تاع برد، déjà صبت المطر في الليل. صافي وليت درت غير تاع ال pétrin، وكي تعجنه في ال pétrin ثاني دقيقة يخمر لكم شغل يدفى الخليط تاعنا ولا ثم. وكي كملت هنايا كنت ثاني طيبت لهم قهوة حليب، لان مازال ما نوضتهمش حتى نفطرت باش رحت نوضتهم. وجدتهم طبله الله الله مع السفنج، مع القهوة حليب، مع هذاك النهار قلت لكم كاين نسمه تاع البرد، كي تلقاو هكا طابله بالسفنج الله الله مع قهوة حليب تجيكم حاجة روعه. وهنايا حتى نكملت وليت فطرت. انايا كنت نستنى باش هما كي تنوض بنتي ولا ينوضوا ما نقدرش نفطر، وانا كون ما نفطرش ما نقدر ندير والو صراحة. قلت لكم الايامات اللي فاتوا على بالي سبقت فطرت انا باش نوضتهم، على بالي كي نوض بنتي لازم نبلاكي لها شعرها، لازم نلبس لها قشها، لازم نشوف لها امورها كامل. صافي ما نقدرش نفطر، ولازم ورحت انا اللي رحت معاها هذاك النهار الاول باش نشوف على كدا تقرا، est-ce que تقرا على 8 ولا تقرا على 10:30. صافي وليت فطرت قبل باش نوضتهم، كي نوضهم نلتهى بهم وهما نوجد لهم ثاني هما يسقهوا. وهنا كي كملت نوضت بنتي عطيت لها الحليب، وهنا راهي تلبس في قشها، قالت لي انا اللي نلبس ماشي انتي اللي تلبسي لي، قلت لها معليش خليتها. مع اللمسة الاخيرة تاع البارفان. تعرفوا البنات لازم الحوايجهم كامل يكونوا حاضرين كما يقولوا. قلت لها ما تديش cartable ك النهار الاول، قالت لي لا لا لازم نديه، وليت خليتها ديتو. النهار الاول ما لبست لهاش الطابليه تاعها راحت normal، ونهار deuxième لبست لها الطابليه. وهنا رحت للبنت الجاره، راحوا مع بعض، انا اللي ديتهم، وحده ما على بالها على قدا تقرا، على 10 ولا على 8. وهنا راهم يستناو باش يروحوا يدخلوا. كي كملوا على 10:30 عطاو لهم قائمة الأدوات المدرسية. وليت رحت للحانوت هذه، مولفة دايما نشري من الحانوت هذه، راهي جاية في طريق الولاية في الكوشة. المكتبة البيضاء على ما اظن يقولوا لها. ثم اللي رحت شريت لهم ادوات. même وليدي شريت له شوية، ما شريتلوش بزاف، شريت له غير كراريس على بالي كيما تاع 288 صفحة، شريت له 3، و192 صفحة شريت له زوج، وشريت له اعمال تطبيقية حجم كبير زوج. يعني واش على بالي باقي يستعملوهم هكذا يحتاجهم، والاخرين هو اللي كملهم. شريت له ادوات تاع مثلا مقلام، ستيلوات، l'essentiel هذو الامور كامل. وهذه الحانوت راهي كاين فيها كامل les choix، كاين الرخيصة وال moyen والغاليه، راهي تلقاو كامل les choix تاعها، يعني تاع الادوات المدرسية. شوفوا الانواع خاصة الصغار، يعني يحير الواحد واش يشري من المقص ولا كاين. يعني تشوفوا الطباشير هنا راه بالانواع، القريصات، الخشيبات، الممحى راهي اشكال وانواع، المبرات راهي الغالية ال moyen ورخيصه، العاجين ثاني كيف كيف، يعني ثاني الالوان كامل كاين. انا نحب سبحان الله نحب نشري تاع la marque Techno، يعجبوني ستيلو تاعهم، يعجبوني في الالوان في كلش. شوفوا هنا الكراريس ثاني كامل. من الكراريس نحب نشري الهلال. شوفوا ستيلوات انواع واشكال. وريت لكم النوع اللي شريته الخطرة اللي فاتت. وبنتي على بالكم هرجت لي على بالك، tellement فرحانين بالادوات تاع المدرسية وعجبهم الجو هذاك تاع الوسمو مع هذوك الانواع تاع المبرات والممحات وستيلوات واسمو. هبلت على بالك، هزت لي حوايج. كي سلكتهم ما كانش، يعني لقيتهم ما هزيتهمش انايا كل، وزدت vérifiت ثم. قلت كي جاي يدير لي الحساب قلت له استنى نشوف قبل بنتي بالك دات لي حوايج ما هزيتهمش انايا. شوف هذوما الكراسي شريتهم لوليدي تاع 288 صفحة. شريت الهلال وشريت ريان ولا ما بيش اسمه هذيك la marque الاخرى. شوف مدوار ثاني شريت لوليدي الحوايج اللي يسحقهم، هذا ثاني شريتهم ليا ولوليدي. Des fois ننساو حاجة هكا نكتبوها نديرها في الفريجيدير، في الكراس ثاني. شوف هذه الغراء هذا ثاني نحب نشيله، هذا النوع la marque Techno. هذا على بالك ما يسيحش، غير تلصق ما توسخش به صراحة. شوف هذا اللي نحب نشري، ما نحبش. قالت لي شري هذيك القرعة السائلة، قلت لها ما نشريلكش، انا نحب نشري لها هذا على بالك تلصق به وما يتفسدش. شريت لها زوج ماركورات والممحات هذه لوليدي منقاله، وهذو تاع الطفل، ستيلوات، قلم رصاص، هذو الامور. وانا نحب نشري بزيادة نحطهم في الدار. وهذه تاني تاع لوليدي وهذه تاع بنتي، راهم باينين الحوايج صغار راهم كيفاه. وليدي يحب حوايج هكذا كي كعشه كبر يحب حوايج simples. طباشير ثاني، الممحات ثاني هزت لي زوج، انا هزت لها واحدة وانا لقيت الزوج، والمقص والالوان شفتهم هذيك خطرات. واسمو شريت لهم ثاني غير باش ما يتخلطوش، شريت لها وحده هي الابيض transparent وهي جاي وهذيك الاخرى في الصفر. هذوك ثاني هذو ال effaceur شريت لها، والمسطره، l'essentiel على بالكم كامل بالحوايج. ولا هذو القريصات والخشيبات وستيلوات وقلم رصاص نحب نزودهم. شريت لها هذو الحروف، شريتهم لها ب20,000 باش يعني نقريها في الحروف باش تشفى عليهم. وشرينا هذا خزينة علي بابا تاع العجين، شريت لها ب32,000 على ما أظن. وثاني هذه ممسحة تاع الطباشير، هي شرطت لهم طباشير. هذو الملصقات هذوك اللي يديروهم في الكراس باش يكتبوا الاسم واللقب. وشاركت معكم هذوك الأغلفة اللي كنت شريتهم déjà، الورق ملونة هذو كامل كتبتهم يعني لبنتي. وليدي شريت له حوايج simples برك تاع يعني كيما الحوايج واحد قد ما يكبر الواحد ما يحبش الجغابي. شريت لها لوحة منا بال marqueur ومنا بالطباشير. وهنا بنتي راهي فرحانة، واش نقول لكم، راهي بدات déjà تلصق، لصقت ونحات، لصقت ونحات. واش نقول لكم، على هذيك الفرحة تاع الادوات المدرسية وعلى الكراريس وعلى اللصيقات وعلى الحوايج كامل، كانت فرحانة بهم. هما المشتريات اللي شريتهم لبنتي. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، surtout يعني البنات يموتوا على هذه الاجواء تاع المشتريات تاع الادوات المدرسية ولا القش ولا اي حاجة. وزدت لهذو البراي شريتهم لها ب15,000، فيهم 9، ثاني لقيتهم رخاص باك وليت هزيتهم. هذيك الحانوت عندها côté تاع البرايش تاع بنات و côté تاع ادوات مدرسيه، فيها يعني كلش لهذيك الحانوت. وهذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. تلقاو في فيديو تحت اخرين، مع السلامه.